بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش حوالكم؟ قبل ما نبدو الفيديو ديال اليوم، اذا كنتوا اول مره تزوروا القناه تنسوا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد نقدمه في القناه. بالنسبه للفيديو اليوم راح نقطعوا على طقم السرير اللي كنا نخيطوا فيه مع بعض. راح ندير لكم باترون جلابه، كانت واحد الاخت طلباتو قالت راني محتاجاته، ماذا بيك توريه لنا. وبما انه شهر رمضان القادم كثير منا يحبوا يفصلوا جلابه ويخيطوها يلبسوها في الشهر الفضيل. اذا ندخلوا في الباترون. باش نخيطوا الجلابه نحتاجو حوالي 2.5 متر من القماش. تمام، ناخذ نوريكم على ورقه. هذه 2.5 متر. هذا الطول منا 2.5 متر، وهذا العرض تاع القماش. نطويو القماش على 2 بهذه الطريقه. هنا نرسمو من هنا، من هذه الجهه، من الجهه المفتوحه نرسمو الامام، بما انه الامام يجي مفتوح، يجي فيه سفيفه. نرسمو الامام تاعنا بهذه الطريقه، والخلف لان الامام والخلف راح نحطوهم متعاكسين. وهنا نحطو، ما تاخذوش على الرسم ديال السنتر. المهم وحبيت نوصلكم الفكره انه الظهر والامام يجوا مختلفين في الاتجاه باش نوفروا القماش. والقماش اللي يبقى هذا ناخذ من هنا حتى هنا الطول تاع الجلابه، والقماش اللي يبقى راح نرسمو فيه، راح عفوا نديرو باترون تاع تاع القب في نفس الوقت تاع الاكمام. اذا راح نرسمو ندخلو في الباترون تاعو. اذا الباترون ما تعرفوا، الباترون كله يعتمد على الباترون دي باز اللي كنا درناه في الدرس الاول. اذا نرسمو الباترون تاعنا. قبل ما نرسمو الباترون تاعنا في الامام ما ننساوش نديرو مسافه، نزيدو 1 سنتيمتر تاع السفيفه. نعينو طول الجلابه. اول شيء هو طول الجلابه، نديرو 1 سنتيمتر. اذا بهذا 1 سنتيمتر خلوه، ومن هنا عاد نبدو نرسمو في الباترون تاعنا. اذا عندنا عرض الكتف قسمة 2. نديرو عرض الكتف تاعنا كما تعرفوا الرقبة دائما قلنا 8 سنتيمتر. نرسمو الكتف تاعنا. الكتف هذا ننزلو ب3 سنتيمتر ونرسمو الكتف الجديد. من هنا ننزلو 8 وننزلو الرقبة ب14 سنتيمتر، نرسمو الرقبة تاعنا هكذا. اذا نقسمو هاد المسافة، ننزلو بطول الصدر كما قلنا. طول من هنا ننزلو بطول الصدر، طول الصدر باش نرسمو على طول الصدر، نرسمو دوران الصدر. ننزلو بطول الصدر نفردو 20، ننزلو بحوالي 20، كل وحدة تنزل بالمسافة تاعها. وهنايا نديرو دوران الصدر قسمة 4 زائد 1 سنتيمتر. هذه كمان رجعتو تعرفوها. نرسمو خط هكذا. ثم بعد ذلك عندنا طول الصدر نقسموه على 2 باش نرسمو حدة الإبط، وندخلو ب2 سنتيمتر ونرسمو حدة الإبط تاعنا هكذا. راح ننزلو بالطول أعلى نقطة في الكتف، ننزلو إلى أضيق منطقة في البطن، ونديرو طول الخصر ونعينو نقطة. من هذه النقطة اللي درناها راح نرسمو دوران الخصر قسمة 4 زائد 1 سنتيمتر. نعينو نقطة. راح نبدل اللون باش يكون نرسمو الباترون بلون تاني هكذا، ونرسمو الباترون تاعنا هكذا.
بهذه الطريقة. من هذه النقطة راح ننزلو هنا، كنا حددنا طول تاع الجلابة، يعني راح ننزلو مباشرة هنا نديرو مسافة من 40 إلى 50 سنتيمتر، ونديرو نرسمو الأسفل تاعنا هكذا، نبطو نطلعو ب2 سنتيمتر دائما قلناها باش ميجيناش الجلال طايح في الأسفل هكذا هكذا. إذن هذا هو الأمام تاعنا تاع الجلاب. عندنا نفس لما نرسمو الظهر راح يكون نفسه الأمام، اختلاف دائما كما قلت لكم يكون في الرقبة ويكون في حدث الإبط. هنايا ما ندخلوش ب2 سنتيمتر، إنما نرسموه مباشرة. الآن نرسمو الرقبة تاعنا 8، نزلو ب3 سنتيمتر، نبطو الرقبة تاعنا هكذا، نزلو ب3 سنتيمتر في خط الكتف. نبدأ بقلم راح نبدل اللون باش يكون اختلاف ما بين الظهر والأمام. نزلو ب3 سنتيمتر. نتمنى تكونوا تفهموا عليا، راني نسرع لأن هاد الدرس سبق ودرناه، يعني هو فقط للتذكير. ثم بعد ذلك نزلو نديرو ارتفاع السطح، نقسموه على 2، نرسمو دوران الصدر قسمة 4 زائد 1 سنتيمتر، ونرسمو خط، نديرو نقطة هنا. الآن نرسمو حدث الإبط تاعنا، وقلنا هكذا. ثم بعد ذلك نديرو طول الخصر ونعينو نقطة. من هاد النقطة نرسمو دوران الخصر تاعنا ونديرو نقطة. نرسمها لكم باش تشوفوه هكذا باش تفهموه. على نقطة في الكتف نرسمو منها ارتفاع الخصر، ونرسمو الباترون تاعنا ونربطو ما بين النقاط بهذه الطريقة. قلنا هذا الطول هنا موجود، الجلابة هي سهلة تقريبا. الباترون تاع دو باز نديرو بعض التغييرات فقط. هذا هو الخلف تاعنا. هنا كما قلت لكم الظهر يكون جهة القماش المغلقة وهنايا مفتوحة. نرجع نوريكم هنا الظهر مغلق، يجي الجهة المغلقة على الطول، والأمام يجي جهة مفتوحة. الآن نكملو نرسمو الأكمام و الآن راح نرسمو الأكمام. قلنا اسمو خط، هذا الخط هو هذا طول اللي درنا هنا، نديروه نعينوه هنا، ننزلو 13 سنتيمتر وهي قاعدة ثابتة. 13 سنتيمتر للكبار و7 سنتيمتر للصغار. نربطو ما بين هاد النقطتين هذه الطريقة. قسمو هاد المسافة لقيناها على 2، ثم نقسموها على 2. نطلعو ب1 سنتيمتر من هنا وننزلو ب1 سنتيمتر. هذا كذلك كنا طبقنا لهذا الدرس. من هنا نديرو طول الكم نزيدو له 1 سنتيمتر حق الخياطة و1 سنتيمتر أو 2 سنتيمتر حق السفيفة، ونعينو طول الكم تاعنا. كل وحدة دير قياس تاعها. هنا العرض يبقى على حسب كل وحدة دير عرض الكم تاعها اللي حبتها هي، عرض تاع الأكمام. مثلا أنا ندير 22 أو هكذا 24، نديرو 24 يعني راح نديرو من هنا 12 هكذا.
الآن راح نرسمو الباترون تاعنا، نربطو ما بين هاد النقاط هكذا. بهذه الطريقة. هذا هو الباترون تاعنا. الآن يبقى لنا الكم، عفوا يبقى لنا آخر شيء هو القب. القب نرسمو مستطيل، الطول تاعه نديرو الطول 40 سنتيم والعرض 30 سنتيم. نرسمو المستطيل تاعنا هكذا. ننزلو ب13 سنتيمتر، هي هاد القياس ثابت. الآن باش نرسمو القب راح نحتاجو هاد القياس اللي هنايا، كما نحتاجو القياس اللي هنايا. هذه هي المسافة اللي راح نرسموها من هنا لهنا. مثلا نفرضو تلاقينا يجمعنا الخلف والأمام تلاقوا 26 سنتيمتر، راح نحاولو نقابلو 26 سنتيمتر لهاد النقطة، يعني نقوم بالمسطرة هكذا حتى نعينوها مقابلة ليها، تجي مقابلة ليها 26 سنتيمتر، ونرسمو خط. الآن نقسمو هاد النتيجة اللي تلاقيناها نقسموها على 2، ثم نقسموها على 2 هكذا. نطلعو من هنا ب1 سنتيم، وننزلو ب1 سنتيم، ونرسمو بهذه الطريقة. نربطو ما بين هاد النقاط. هذا هو كون تحصلنا على القرب بشكل بسيط هكذا. هذا هو القرب تاعنا اللي نحتاجوه. لما نقصو راح نقصو هذا. نتمنى يكون صوتي مسموع، لأن كتير يقولوا لي صوتك غير مسموع، يعني نحاول نرفعه هكذا. هذا هو. إذن هذه هي جلابة، باترون تاع جلابة تاعنا. نتمنى كون الدرس فهمتو عليا. هذا هو الدرس بسيط، ما فيش اختلاف عن الباترون دو باز، فقط في الطول وفي بعض القياسات نزيدوها، مثلا السفيفة كنشوف القب هذا ما كان نزيدو. نتمنى يكون اذا عجبكم الفيديو حبيتوني ندير لكم عن القماش، فقط تركوا لي في التعليقات، وما تنساوش ديروا لي التعليق اذا عجبكم الفيديو. في الاخير نتمنى لكم حظ موفق وسعيد، وقبل ما تروحوا ما تنساوش الجام، كالطولي من الجام. نتمنى لكم حظ موفق وسعيد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في امان الله.